ده جاي لنا بقى. للأسف الهدنة خلصت وهدف ولاد الإخس اتغير. كان هدفهم الأوحد القضاء على اخواتنا، دلوقتي بقى هدفهم هقولك. في اللحظة اللي بكلمك فيها دي صوت صافرات الإنذار بتلعلع في سماء الكيان. هل عشان احنا وحشين ونوتي؟ لا طبعا، عشان ولاد الإخس اخترقوا الهدنة، بدأوا يزنبقوا في الجنوب. وتاني مستشفيات على مدارس على أطفال على نساء وحاجات أكثر وحشية. طب ولاد الهبلة دول بيعملوا كده ليه وهم عارفين ان اخواتنا هتلبهم وتنفخهم؟ هم دلوقتي في مرحلة حلاوة الروح. بالك انت في العيد الكبير لما الخروف بيفرفر ويلوش يمين وشمال؟ هم في المرحلة دي. وتلويش النهاردة عبارة عن بدل ما احنا ما فلحناش في ولا هدف عسكري مع اللي تحت الأرض، نفكر في المخطط بتاع التهجير مع اللي فوق الأرض. ده جاي لنا بقى. وعرفتي منين يا بنتي ايه الكلام ده؟ عيب عليك، ده انا دارسه جوه وبره، باينه زي عين الشمس. ماما امريكا قالت لهم، مامتهم هم مش مامتي انا مامتي مصر، قالت لهم بصي يا حبايبي، عايزين تخشوا ناحيه الجنوب لازم تامنوا المدنيين كويس. ماشي يا حبايب ماما. يا حرام ايه الطيبه والحنيه دي، ده انا الدمعه هتفر من الانسانيه والرحمه. ولاد الاخس حاضر يا ماما، يقوموا راسمين خريطه للقطاع بتاعنا احنا ويقسموا القطاع لبلوكات، وكل بلوك هيديله رقم، وقبل ما يحدفوا الزومبية هيبلغوا الناس علشان يتهجروا للبلوك اللي جنبيه. ولاد اصول، احنا لسان حالنا احنا بقى كعرب. طب وليه زنبقوا ولاد التيت دول؟ ما يتلموا بقى. لكن لسان حال ماما امريكا تعيش وتزنبق يا حبيبي، ده انا هعمل لك صينيه محشي كده فيها سفينتين من حاملات الطائرات تعيش وتدوبهم. خدها مني، السيناريو الجاي هيفضلوا يزنبقوا ويقول لك احنا قلنا قبل ما نزنبق، وتعداد الشهداء هيزيد والخراب هيكون اضعاف، ويفضلوا يزنبقوا لحد ما تيجي اخر نقطه في الجنوب، وهنا هتكون. وهو ده اللي هم عايزينه، هدف المخطط بين قوسين سينا ومصر. وليه هتكون لان سينا عند المصريين خط احمر، دي مرويه بدماء اجدادنا. كل بيت فيك يا مصر ليها شهيد في 73، مش هنسيبها. قبل ما تفكروا رئيسنا قالها خدوا روحنا الاول. طب ايه تاني يا بنتي يا ايه مخليكي متاكده ان المخطط دلوقتي القائم الاوحد هو التهجير؟ حضرتك الطيارات اللي ماشيه فوق القطاع بتاعنا دلوقتي بتنزل منشورات كل اللي فيها يا خبيبي لمصلحتك روخ مصر، يا خبيبي لمصلحتك روخ الاردن. هو ده كل هدفهم دلوقتي. ما قدروش على اخواتنا ومفيش اي انتصار حققوه. عسكريا اتهزموا، ماديا اتهزموا، اعلاميا اتهزموا، شعبيا اتهزموا، دوليا اتهزموا. مفيش حد خلاص بقى طايقهم، خلاص بيفرفروا حرفيا. فهم ما لقوش فايدة ولا في اي انتصار مع اخواتنا، قالوا يجربوا حظهم في حتة تانية بقى. بس افتكر اني بقولك بلاش.